بتوقيتي. شلونكم؟ شخباركم؟ شكو ماكو؟ اكو bonjour. ليش ماكو bonjour؟ I know صار لي يمكن كم يوم ما دا احكي وياكم هواية، بس انا بشكل عام صايرة ما احكي، حكي قليل، طلعاتي من البيت قليلة. الكل مصدوم مني، كل احد بحياتي يقول لي: قمر، صايرة بيتوتية، شنو السالفة؟ ف I don't even know، والله ما ادري. المهم، دا اشرب my coffee وكنت اقرا كومنتاتكم، قلت خل اصبح عليكم بتوقيتي، هو مو صباح، رح تصير ليل. وما حاطه ميك اب، لبست هذا الفستان هيجي بسيط او ما ادري يسموه دشداشة، فستان اللي هو. اريد اروح اسوي شعري، شعري مأساة، لانه اليوم عندي هواي تصوير، عندي meeting، عندي هواية اشياء. اليوم يوم طويل، يومي طويل already. صار مبلش كم ساعة وكملت هواي اشياء، وهسه راح اسوي شعري. تذكرون اخر فترة شفتوا شعري متحسن، وكل البنات يسالوني: قمر، شنو ال vitamins اللي تستخدميها؟ كل مرة اجاوبكم اقول لكم من افرغ حشوفكم وانسى، فهسه تذكرت. قبل ما اطلع خليني اشوفكم اياهم، تقدرون تشوفون ايش قد عندي منهم. فاللي ححكيه مو اعلان، تجربة شخصية. Okay، so هذني ال mini vitamins، هذني اللي مسويتهن كورتني كارداشيان، I think كورتني لو كلو، والله ما ادري، وحده من الكارداشيانز مسوي هذني ال vitamins. تقدرون تشوفون ايش قد عندي منهم. راح احكي لكم التجربة الشخصيه، وهذا مو اعلان، تقدرون تعرفون الاعلان ولا مو اعلان. هذا مو اعلان، بس ايش قد صار لي اجلكم واقول لكم راح احكي لكم وانسى. Okay، صراحة احكي لكم عنهم وعن تجربتي وياهم. My favorite one، this one، Lemi Chill. Okay، Lemi Chill هو يحتوي على الاشواغندا. اللي يعرفني يعرف اني من زمان اخذ الاشواغندا، one of my favorite يعني things صراحة، وما اقطعها، لانه الاشواغندا، اللي ما يعرف شنو هي، هي عبارة عن عشبة مهدئة، دواء تاخذونه للراحة النفسية والهدوء النفسي. انا اخذها حتى اقدر اتحمل البشرية واقدر اسيطر على افكاري وتهديني، يعني بشكل عام تخليكم هيك chill. هو اسمه ليمي chill. فهاي تحتوي على اشواغندا، بس عبارة عن gummies. صراحة I prefer this one لانه انا كلش اكره الحبوب، من اخذها ما تنبلع، احسها توقف هنا. So هاي باقي منها اثنين، اخذ واحدة هسه. ليمي chill، تقييمي لها، تقييمي الليمي chill، اقدر اقول لكم 8 من 10. ليش؟ لانه احسن من الحبوب. قلت لكم انا ما احب الحبوب، الحبوب احسها توقف عندي هنا ما تنبلع، plus انه مفعولها حلو. اني شخصيا جسمي متعود على اشواغندا، ف I take two، واحدة الصبح وحده بالليل. تقدرون تاخذون وحده، it's enough، تهديكم. اذا اخذتوها قبل النوم تساعدكم على النوم، تصير نومتكم هيك اسرع واريح. فليمي chill شغاله، كلش حبيتها. هاي اول وحده. انا واحد من الناس وكشاب جزائري. عندي هاي هم خلصة نصها، وهاي خلصانة. هاي ليمي chill. Okay، اللي وراها، اللي اني كارفتها كرف، فارغات. دقيقة. Okay، هاي باقي بيها شوية. ليمي glow، ليمي glow، this one for بيها biotin. Okay، ال biotin كلش مفيد للشعر، ف this one for hair and skin and nails. Okay، نفس الشيء gummies، بيها biotin و collagen، كلش حلوة. اني هاي كنت اخذ من عندها اثنين كل يوم. I don't know if، yeah، هي اصلا لازم تاخذون اثنين، هي بيها 60 gummies، على مدار شهر كل يوم تاخذون اثنين. جربت هواي vitamins شعر، اكثر واحد حسيت انه سوالي فرق هو الليمي glow بشعري واظافري وبشرتي. انا اظافري يعني ذني اظافري طوال، بس اخلي فوقها جل. بشرتي، انا already اسوي هواي امور بشرتي، تعرفون، يعني غير ال skin care والسوالف هاي كلها، بس اكثر شيء لاحظت عليه فرق هو شعري. يعني من بلشت اخذها شعري صدق طول. خلصت علبتين، لحد ما رضيت احكي لحد ما اخلص العلبتين واعرف صدق شنو النتيجه. وهسه اكو وحده الثالثة باقي بيها شويه، ف يعني صراحة I need restock. هذني رح ارجع اشتري من عندهن، واللي مش رح ارجع اشتري من عنده، بس عندي لا، هذا باقي بيه نص، حخلصه وارجع اشتري. بعدين شنو عندنا؟ عندنا Lemi Sleep. هذا انا ما اعرف ليش بستخدم الاثنين، كل وحده مخلصة نص، بس تشوفون كل وحده مخلصة نصها. Lemi Sleep هو للنوم، بميلاتونين ومغنيسيوم. هذا حلو، تاخذونه قبل النوم هيك ب10 دقائق. صراحة أنا عن نفسي تأثيره علي، أول ما أخذ أول حبة أبلش أنعس وأنام. فأنا آخذ هذا مرات، وعندي مغنيسيوم عندي الحبوب وأخذها حسب يعني، بس حلو. بس هل حاجة أشتري؟ لا، يعني عندي مغنيسيوم، أحس it's enough، مو ضروري هذا. okay. عندنا بعدين ال Lemi Debloat. هذا يجنن، هذا يجنن. هذا لل شلون تنقال؟ debloat، يعني شايفين هاي النفخة اللي تصير عندنا احنا البنات؟ ليش تسكت وسبحان الجسم هيك من ينتفخ، ما ادري، بس هاي تحل هاي الموضوع. هاي يعني هي فد شي تلعب فد شي دور مهم بالجسم وتحل هذا الشيء. انا هاي كل ما احس نفسي جسمي منتفخ او احسني منتفخه او بطني مو زينه، اخذها وتصير اموري تمام. ف this is so good. شوفوا، انا خلصتها تقريبا، باقي شويه. okay، هل حاجة اشتريها؟ yeah، I think so. عندنا Lemi Purr، ما خلصتها، ما اقدر اعطيكم honest review عنه. okay، عندنا Lemi Tone، هم ما خلصتها، باقي لي هواية. وهاي debloat خلصانة ثانية. وبس والله. ف يعني اللي حتاخذوه من هذا الحكي، اذا تريدون تشترون من Lemi ومحتارين اي وحده تاخذون، انصحكم اني ب Lemi Glow skin، hair، nails، وانصحكم ب Lemi Chill للهدوء. اذا انتم مثلي ما تتحملون بشرية ودائما stress او تعصبون بسرعة او whatever، Lemi Chill. شعر واظافر وبشره، Lemi Glow. وينه؟ okay، Lemi Glow. راح اصور لكم يوم حتى تاخذون screenshot. وهاي الاشياء اللي انا استخدمها، وهذا مو اعلان، بس لان صدق فادوني صراحه. وبس والله. فراح اشوفكم كل شيء اخذه، لانه اذا رجعتوا سالتوني مرة ثانية اعرف نفسي ما اجاوب قبل، اطول. ويا ال Lemi Glow او شيء ثاني استخدمه الشعري هو البايوتين على الحل. يعني ال Lemi Glow ببايوتين وكذا شيء وكولاجين وهواي اشياء للبشره. هذا اقوى شيء للشعر انا استخدمته، هسه راح اصور لكم اياه. هذا بايوتين، okay. هذا ال brand اني اسمه Natrol، بس تقدرون تاخذون اي brand I think. هذا درجته 10، 10,000. هذا كل يوم اخذ حبه الصبح، وعلى فكرة طعمه حلو بال strawberry، فما تحسون طعمه سيء. حبوب هو هذا كلش زين. البايوتين هو اقوى شيء للشعر، بس اذا شفتوه سوى تاثير او سوى رده فعل سلبية على بشرتكم او طلع لكم حبوب بعد ما اخذتوه، اتركوه او خففوا الدرجه. مثلا هاي ال dose مالتها 10,000، خذوها بين يوم ويوم، او قسموا الحبة نصين اذا تاخذوه كل يوم، لانه البايوتين قوي على البشره، مو الكل تتحمله، ممكن يطلع لكم من وراه حبوب. شنو بعد اكو؟ okay، this ashwagandha، معروف يعرف. Brain Smart هو هم something للمخ وللتفكير، يخليكم تتحكمون بافكاركم. this is so good by the way، supports memory and يعني يساعدكم، قوي بكل شيء بالمخ صراحة. هو هذا كلش حلو، حصور لكم اياه مثلا. عندي بعد زنك، الزنك ضروري تاخذوه، كل يوم اخذه. وعندي بعد اوميجا 3، اوميجا 3 اخذها بنفس الوقت ويا البيوتين. و yeah، هذول الاشياء اللي انا صدق جربتهم وفادوني. باقي الاشياء بعدني ما مخلصتها، فاي شيء راح اخلصه راح احكي لكم عنه واقول لكم اذا حلو او لا. بس هذني you must have يعني. شفني انا من مخلصينك لو.